السلام عليكم، ça va الاخوان؟ بخير، كلشي مزيان. باش كنقولوا 250 ولا 300، كندويو على واحد ال produit اللي ما غديروش بزاف المرات. شنو كنقصدو بهاد ال produit اللي غديرو بزاف المرات؟ راه زليجات راه بحال بحال، كاينه زليجه 60 على متر وعشرين كدير 170، 180، 190، 250، 300 درهم، ولكن راه واصله حتى ل 450 درهم ديال الطاليان. يعني الا كان عندك محل commerce وما غتبغيش الزليج كله يتقمش ويتشرط، الا كنتي ساكن في فيلا ما غتبغيش المحل ديالك اللي هي السكنة ديالك تكرفس، اذا راه ما خاصكش تاخذ واحد الزليج اللي غيمشي ليه la brillance، ولا واحد الزليج اللي غيتقمش، ولا واحد الزليج اللي غيتحفر. هاد الناس هادو، هاد الفيديو ليكم، هاد الفيديو ليكم. واحد النوع ممتاز، اللي كيعجبو المحتوى ديالنا يدخل يدير abonner ويفعل الجرس ويتسنى الفيديو الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. كاينين فيديوهات لجميع اشكال، لجميع الناس، اللي بغيتي ب 350، بغيتي ب 70، بغيتي ب 100 درهم، بغيتي ب 500 درهم، غادي تلقاها في القناه. خليك على.